جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها. بيننا ونديم قدم الكأس لنا ومن الشوق رسول بيننا ونديم قدم الكأس لنا هل رأى الحب سكارى سكارى مثلنا هل رأى الحب سكارى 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 مثلنا. مش يعزف على آلته، معنق آلته ومنصهر مع آلته. كي دخلت الوسط الفني قالت لي تصدمت، لقيت العازفين بصراحة نقولها لازمك تكون مثاليه برشا راهو. لقيت العازفين الواقعية. ماخذين مسافة وكانهم معناها ماشيين مسافة من يعني انا قلت نتحمل مسؤولية على الاقل كلامي قالته. مش غلط كلامها راهو. فهمني تصدمت الميدان معناها على الاقل معناها قال الراجل ما دقتش على الباب اللي لازم تدق عليه، فهذاك اللي خلاها بعدت، وان شاء الله المرة هذه ترجع، ورجعت هي ان شاء الله باذن الله تكون في المكان اللي هي تكون يحب فيه، ويشجعها انه تواصل في الميدان باش تعرف اللي ثم هكا. اللي لموني كل اللي لموني كل اللي لموني لمون كل اللي لموني كل اللي لموني كل اللي لموني لموني لمون كل اللي لموني لمون أدريهم بيحبوك كل اللي لموني لموك أدريهم بيحبوك أنا شفتك جوا عيونهم سحرك بالهوى جننهم. اللهم صل على النبي. خذ الميكرو. حاول شوف. هذا غادي. حاول برا غادي. يا اخوي الله صل على النبي. ناور يا اخوي ناور يا مجدي. واعطيني كل حي. يا ربي من فراق الأحباب بعدوا بالرحلة وقطعت السيارة كيف نعمل يا ربي من فراق الأحباب بعدوا بالرحلة وقطعت السيارة. شاي يحطوني في برويطة والله شاء ويبيعوني للنساء. الله بالكشي تتعدى ريتا ريتا تشريني حتى بالمال. عملت فضيحة بالتربية. شاهي يحطوني في برويطة ويبيعوني للنساء. بالكشي تتعدى ريتا لحويطة تشريني حتى بالمال. تشريني حتى بالمال. تعمل بدموعي بطولة شركة. حبيبي. زورونا وقت التخميرة فن أجدادي نتعنالو، فن أجدادي نتعنالو، كلام مثيل، كلام مثيل تواب عليرة. جوهرة FM، جوهرة FM، الدنيا وما فيها.